الفيديو بتاع النهاردة أنا بعتبره واحد من أهم الفيديوهات هنا على القناة لمدة سنين قدام، وده لأسباب كتير جدا. إن الفيديو ده فعلا وحرفيا ممكن يغير حياتك للأحسن. أنت عارف إن الواحد في السن من أول المراهقة لحد ما بيبتدي يتخرج من الكلية ويبتدي يشتغل، بيبقى في حيرة كبيرة جدا عن إزاي ينجح في حياته، وبيبتدي يدخل في مراحل اكتئاب لو مش راسم طريقه صح. يبتدي يبص للي حواليه، ممكن يشوف حد من زمايله موهوب في لعبة رياضية معينة فبقى لعيب كورة أو لعيب أي رياضة معينة، أو واحد تاني موهوب في حاجة معينة موسيقية مثلا أو ممثل أو بيعمل أي حاجة، أو مثلا والده عنده شركة فهو مظبط مستقبله. ده طبعا بيصيب بعض الناس بالاكتئاب، لكن ما يعرفوش إن الكنز الحقيقي جواك أنت. يعني لو هو دور جوه نفسه هيلاقي ان الكنز الحقيقي جواه، جواه فعلا حرفيا، لان مفيش حد ربنا خلقه مفهوش موهبة مميزة عن التاني. لان ربنا ما بيخلقش حد عبثا، لازم كل واحد ليه تأثير على المجتمع، سواء تأثير بقى ايجابي او تأثير سلبي، لكن هو ليه تأثير. مفيش حد بيعيش ويموت بدون ما يعمل اي حاجة في حياته، لازم بيكون عمل حاجة. بس المشكلة انت اخدت وقت قد ايه عشان تبتدي تعمل الحاجة دي؟ هل مثلا استثمرت وقتك وانت في سن صغير او شاب صغير وابتديت تشوف انت موهوب في ايه، ابتديت تشتغل على نفسك في فترة الدراسة زي ما اتكلمنا في الفيديو اللي قبله، عشان بعد كده تبتدي تحول موهبتك دي لمصدر دخل؟ ولا ضيعت وقتك على السوشيال ميديا او على القهوة، او ضيعت وقتك في حاجات يعني انا مش بقول ان انت ما تعملهاش خالص، بس في الحقيقة ان انت لازم تستثمر الوقت الاكبر في الحاجات اللي انا هقولها لك في الفيديو ده. طولت عليكم كتير قوي، لكن اللي انا حابب اقوله لك في الفيديو ان انت ممكن في خلال 6 شهور من حياتك تدخل المرحلة دي بني ادم وتطلع بني ادم تاني. يعني ممكن تدخل المرحلة دي انسان سلبي ومكتئب وضعيف ومش عارف مستقبله رايح فين، وتطلع من المرحلة دي إنسان إيجابي بينشر الطاقة الإيجابية للي حواليه وعارف هو عايز يعمل إيه. طب إيه بقى المرحلة دي وإيه السر ده؟ ده اللي أنا هكلمكم عليه في الفيديو ده، لذلك عايزكم تركزوا في ال10 حاجات اللي أنا هقولها لكم دي، عشان فعلا فعلا يبقى دي يعني اللي هو زي ما بيقولوا نقطة التحول في حياتك. طيب مبدئيا كده انت محتاج تبتدي تعد نفسك ل6 شهور. هنعتبر نفسنا داخلين في معسكر لمدة 6 شهور. هتدخل في المرحلة دي تحاول إلى حد ما تعزل نفسك شوية عن السوشيال ميديا. يعني هل مثلا هتقعد في اوضتك وما تعملش حاجة؟ لا مش كده. انا عايزك تبتدي تدور في مجال من ال10 مجالات اللي انا هقولك عليهم في الفيديو ده. مبدئيا كده المجال الاول، وده شيء اساسي بقى ثابت مع كل المجالات، ممارسة الرياضة. انت عارف ان انت لو مارست ربع ساعة رياضة في اليوم ده بيأثر في طريقة تفكيرك؟ على فكرة نوعية الاكل اللي انت بتاكلها ممكن تأثر على يعني طريقة تفكيرك ايجابيا او سلبيا. يعني مثلا انت مثلا لما بتاكل نشويات ومقليات ده بيتقلك، بيخليك مش عايز تفكر، بعكس لو انت كلت خضار وفاكهة وكنت خفيف. انت عارف كويس انا قصدي ايه. فممارسة الرياضة ده اول طريق لطرق النجاح، ده لازم شيء اساسي ليك. تمام، يعني هنبتدي ندخل المرحلة دي بجسم وهنخرج منها بجسم تاني خالص. الحاجة التانية القراءة. انت عارف ان انت لو كل يوم قريت 10 دقايق هيفرق معاك قوي. يعني انت لو ممكن في خلال اسبوع خلصت كتاب حتى صغير، هيفرق معاك في طريقة تفكيرك في اي مجال انت حابه. لان عموما القراية فايدتها عن يعني انت ما بتشغل الحاسة البصرية، ده بيشغل معاك الخيال. بعكس مثلا يعني انت مثلا لو شفت قصة موجودة في الكتاب، بعكس لو انت شفتها مثلا في التلفزيون بيقتل الخيال عندك لان انت بتشوف الصورة، لكن الكتاب بيخلي الخيال عندك واسع، الشخصية ممكن يبقى ليها مرسوم تاني عندك. عشان كده الخيال من اهم عوامل النجاح. فعلا حرفيا مفيش حد ناجح ما بيقراش. يعني انت عندك ان مارك مؤسس الفيسبوك، المفروض ان هو مؤسس السوشيال ميديا نفسه، معظم صوره طالع وهو بيقرا.
ستيف جوبز معظم صوره طالع وهو بيقرا. معظم الناس الناجحين طالعين وهم بيقروا، لان فعلا القرايه هي احد اسباب النجاح. طيب طبعا انا كل حاجه هسيب لك الرابط بتاعها في وصف الفيديو. تالت حاجه بقى عايزين ندخل في مرحله التعليم المواهب. يعني طبعا المستقبل اللي جاي كله، يعني ما تقنعنيش مثلا زي ما قلت لك في الفيديو اللي فات ان المستقبل اللي جاي مثلا في الجرايد، لا، المستقبل اللي جاي مثلا في المواقع او المدونات الالكترونيه. وهو ده اللي انا عايز اقوله لك. الكورسات الاونلاين دلوقتي بتعلمك كل حاجه، بس لازم تختار مجال بيكبر مع الوقت. يعني مثلا عندك مجال زي الماركتينج. الماركتينج مجال فعلا عمره ما بيقدم. يعني زمان مثلا كان التاجر في السوق يقعد يروج لبضاعته عشان الناس تتجمع عليه. هو نفس الموضوع الماركتينج. وهسيب لك رابط اشهر مواقع بتعلم الماركتينج. من اهم الحاجات اللي ممكن فعلا تغير طريقة تفكيرك في الحياة، وتغير طريقة تعاملك مع الامور، وتغير برضو مستقبلك المعنوي والمادي وكل حاجة. يعني انت دلوقتي لو مسكت مثلا نيتش معين او مجال معين على الانترنت وابتديت تتعلم فيه، زي مثلا هنقول المجال الطبي مثلا، او مجال الادوات الكهربائيه، او مجال السوشيال مثلا انفلونسرز او السيو خلينا نتكلم على مجال السيو لانه ده المجال اللي بعد كده هتكلم عليه. لو انت بتبتديت تتعلم في السيو اللي هو تحسين محركات البحث، اللي انت ازاي تتعلم ان انت تخلي الرانك بتاع موقعك عالي، او ان يخلي الفيديو بتاعك يظهر في محركات البحث زي ما انا بعمل هنا في القناة. انت اتعلمت حاجة فادتك، وفي ناس كتير وبتدفع فيها ألوفات عشان تتعلمها، او بتجيب ناس تدفع لهم ألوفات عشان يعملوا لهم المواضيع دي. عشان كده معظم شركات الدعاية بتكسب فلوس كتير جدا، على الرغم ان هو مجال يعني زي ما تقول في مجالات شاقة. يعني مثلا عامل البناء والناس اللي شغالين طول الوقت في الشارع دول بيتعبوا اكتر، لكن المجال ده مربح بشكل غير طبيعي نتيجة لانه علم مخفي، ودايما العلوم المخفية دي بيبقى سعرها عالي. حاول تتعلم المجال ده. فانت مثلا لو اتعلمت مجال زي ده وابتديت تسوق لنفسك، وهو دي النقطة اللي انا كنت بتكلم عليها، تعمل ماركتنج لنفسك. انا مش هقولك ماركتنج لبضاعة معينة، ده بيفيدك في حاجتين: منك اتعلمت حاجة فادتك وجابت لك مصدر دخل، ومنه برضو عملت ماركتنج لنفسك وناس تانية استفادت منك وانت استفدت منها ودفعت لك فلوس. فانت كده يعني زي ما بيقولوا ضربت عصفورين بحجر. المجال اللي بعد كده وهو طبعا المجال يعني الخطير جدا، بس طبعا هو مكلف شوية، لكن هو مجال جميل جدا، وهو الجرافيكس. الجرافيكس بداية من تصميمات الفوتوشوب، ودي طبعا اي حد يقدر يعملها، لحد بقى 3 دي والحاجات اللي هي تصميمات الافلام والكرتون والانمي والكلام ده كله. الحاجات دي طبعا بتحتاج كمبيوترات عالية وغالية جدا، لكن انت لو اتعلمتها يعني تعبت على نفسك كده شوية بجد. يعني عايز اقول لك ان ممكن في ناس بتاخد في الساعة مثلا ارقام، يعني بيتحسب مثلا بالساعة، بيحسب مثلا الدقيقة بتاعته بكذا والساعة بتاعته بكذا. فانت لو جيت ابتديت تشتغل على الموضوع ده وتعلم نفسك، ممكن بعد 6 شهور دي تبتدي بقى تشتغل على مواقع زي اب وورك وفريلانسر وبيبول بير اور. بجد هتتنقل لحتة تانية، ومش هتحتاج اصلا بعد الكلية ان انت تنزل تشتغل في حتة، لا انت خلاص كده شكرا، اتعلمت على المواقع دي قبضت بالدولار، انت كده بقيت في حتة تانية. وطبعا انا مش بقول لك اتعلم جرافيك او اتعلم سيو، انا بقول لك المجالات وانت اختار المجال اللي انت حابه. طب المجال بقى اللي بعده وهو شبه المجال اللي قبله بس اضعف منه شوية، وهو المونتاج. يعني ساعات مثلا ناس يبقى يوتيوبرز مثلا قناته فيها ناس كتير قوي وبينزل فيديوهات كتير، بس ما عندوش وقت انه يمنتج الفيديو ويعمل الحاجات الانوتيشنز والانتروز والاوتروز والكلام ده كله. فهو محتاج واحد زيك متعلم هيدفع له فلوس ويمنتج له الفيديو ويظبطه له، لانه ما عندوش وقت، هو يا راجل انفلونسر شغال في حاجه تانية. فانت طبعا انت ممكن تعمل يعني فلوس حلوه قوي من الموضوع ده، يكاد يكون قرب الراجل ده بياخد قد ايه. فده مجال من المجالات الحلوه جدا، واللي هي اقل شويه محتاج كمبيوتر امكانياته اقل شويه من الجرافيكس. طبعا كل حاجه هسيب لك الرابط بتاعها في وصف الفيديو. بعد كده نيجي للبرمجه.
البرمجة طبعا من المجالات اللي اشتهرت قوي في اخر 20 سنة، بداية بقى من البيزك فيجوال بيزك للسي شارب للجافا، وحاليا الاندرويد وتطبيقات البلاي ستور والاي او اس الابل ستور. انا مش عايز اقول لك ان المجال ده مربح بشكل مرعب. انت ممكن تعمل تطبيق يكلفك حاجات بسيطة، شوية تعليم، وتعمله مجانا، وبعد كده تحطه على البلاي ستور او على الابل ستور لو اتعلمت اي او اس. وبعد كده التطبيق ده انت تنزل عليه اعلانات جوجل اد موبايل او اد موب، وكمان تبيع التطبيق ده، او التطبيق ده يبقى يعني زي ما يقول ايه بيروج لمنتج تاني. لعبة بسيطة، حاجة بسيطة. انا مش عايز اقولك ان التطبيق ده انت ممكن تعمله وتسيبه كده وهو شغال بيجيب لك فلوس. ده تطبيق من التطبيقات. او تعمل برامج عادية زي كمبيوتر، او البرامج اللي هي الحاجات البسيطة اللي بتبقى في الكمبيوتر او كونفرتس، وتبتدي بقى تعمل ايه مواقع وتروج للمنتج ده. وطبعا عايز اقول لك زي ما يقولوا كده انت بتتعب شوية في الست شهور دول، وبعد كده تعمل البرنامج، وبعد كده بتسيبه هو بيجيب لك الدخل الثابت، وما بتحتاجش تعمل حاجة بعد كده، ان هو الموضوع شغال. طيب بعد كده من المجال برضو من المجالات الحلوة قوي زي ما قلنا الماركتينج. هيجي بقى مجال بعد كده السيلز. طيب ايه بقى مجال السيلز؟ دلوقتي انا قلت لك انت بتسوق للمنتج. طب ايه السيلز؟ ان انت بقى بتبتدي يعني ايه تبيع بقى. يعني ايه؟ يعني زي ما بيقولوا كده الماركتينج هو التسويق، لازم يصاحبه حاجة اسمها السيلز، ويكاد يكون الاتنين شبيهين قوي ببعض. يعني تخيل مثلا انت في جروب مثلا طبخ، ما ينفعش مثلا تيجي تسوق ل... لمثلا لادوات طبيه، يعني مش هينفع. لازم تختار النيتش اللي الناس مهتمين بيه. يعني انت مثلا لو شغال في مجال التكنولوجيا ما ينفعش تدخل لناس بيتكلموا مثلا على السفر، او خلينا على الصحه مثلا. لا، خلينا يعني اما تيجي تختار تدخل على جروب، تختار ناس مهتمية بحاجة معينة، تبتدي تروج لبضاعتك. مليون في المية وسط مثلا 1000 واحد هتلاقي واحد أو اتنين مهتمين. مش منطقي انت هتلاقي كل الناس مش مهتمة. وطبعا بيعتمد أساسيا على أسلوبك بقى في التسويق وطريقتك في الكلام، وازاي تجذب اللي قدامك، طبعا بمنتهى الصدق، لكن بتجمل الحاجة شوية عشان تشد اللي قدامك ان هو يجيب الحاجة. طيب مين اشهر المواقع اللي انت ممكن تروج البضاعه بتاعتها؟ يعني مثلا انت ممكن مش شرط انت اللي تكون بتبيع الحاجه، انت ممكن تبقى الموقع بيبيع حاجه وانت الوسيط بينه وبين المشتري. موقع بيديك كوميشن. عندك مواقع كتير جدا. لو جينا اتكلمنا اول واحد كليك بانك، بيروج الاف المنتجات في كل المجالات، بس مشكلته ان القبول بتاعه في الدول العربيه مش عالي قوي. طيب بعد كده موقع زي شيرا سيل وموقع زي امباكت ريديوس. يعني انت لو عندك موقع الكتروني وبزنس ايميل، وده هنتكلم عنه ان شاء الله، تقدر تروج لنفسك قوي، وتبتدي بقى ايه تحط على المواقع دي يعني تجيب الرابط بتاع المنتج ده، تيجي بقى تسوق على نفسك على قناة اليوتيوب او على الموقع بتاعك او على جروبات الفيسبوك، وتدخل للناس المهتمة، ومليون في المية هتقدر تجيب حد عايز يجيب الحاجة دي. وهو ده اللي هيميزك عن غيرك، لانه حقيقي بجد مفيش حد بيتعب ومش بيلاقي اللي هو عايزه. طب بعد كده مواقع زي مثلا فليكس اوفرز، مواقع من المواقع الحلوة جدا. انا عايز اقول لك ان انت كمان ممكن تبقى حاجة تعمل حاجة اسمها التو تاير. يعني انت مسوق بتسوق البضاعة، تروح متفق مع مسوق تاني يجيب لك ناس، وهو ياخد عمولة وانت تستفيد بعمولة. يعني مش شرط انت اللي تستفيد دايركت منه، ان انت زي ما بيقولوا ايه استفدت، ومنه كمان فدت غيرك، ومنه كمان انت لو ما قدرتش لوحدك خلاص، بدل ما بتجيش الحاجة خالص، تشغل ناس تانية معاك يجيبوا لك الحاجة وانت تستفيد وهم يستفيدوا. لان انت لو ممكن ما اعتمدش عنهم تجيب مبيعات اقل. فالموضوع مش محتاج طمع، يعني هو الموضوع كله بيعتمد على شطارتك وذكائك، ان انت يعني لو حتى المكسب مش كبير بس المكسب دائم. زي ما بيقولوا قليل دائم خير من كثير زائل. تمام. طيب طبعا كل ده مع ان انت ماشي مع ممارسة الرياضة، وطبعا لازم تحافظ على يعني الصلاة في كل يوم، والصلاة في اوقاتها، وتقرأ
صفحة في القرآن أو ربع أو حزب، أيا كان اللي ربنا يقدرك عليه عشان ربنا يبارك لك، وتستحضر النية كده عشان بجد زي ما بقول لك كده ال6 شهور في حياتك دي ممكن تخليك إنسان تاني. شوف أنت بيعدي عليك أسابيع وشهور بتفضل دايما محلك سر، بس أنت فجأة يعني وأنت مثلا في الكلية أو أنت دايما في أول سنين في الكلية بتلاقي الناس مش مركزين قوي. بعد كده بقى من أول ما بتدخل في مرحلة نص الكلية أو في آخر الكلية تلاقي ناس راحوا حتة تانية. فانت كطبيعة اي انسان بتيجي تبص لنفسك بتقول هو انا ليه مش زي الناس دي؟ اكيد انت مش بتحسد اللي قدامك لو انت طبعا يعني نفسيتك سوية، بس انت بتبقى عايز تبقى زيهم. الناس دي عملوا ايه؟ هو ده السر اللي انا بقولك عليه. الناس دي لقوا حد يقول لهم الكلام اللي انا بقوله لك دلوقتي. عشان كده انا عايز اوفر عليك الوقت لو انت في سن صغير. ابتدي بقى فكر في نفسك شوية وابتدي فكر هتعمل ايه لبكرة، ما دام ما بتعملش حاجة حرام وما دام ان انت بتشغل دماغك. انا عايز اقول لك لو انت عايز تعمل شغل بجد وفلوس بجد، الموضوع مش معتمد على الدراع خالص. يعني لو تعالى فكر كده معايا، اغلب الشغلانات اللي موجودة في العالم اللي معتمدة على قوة الدراع ما بتكسبش فلوس. ومعظم او 90% من الشغلانات اللي معتمدة على تشغيل الدماغ هي اللي بتكسب فلوس. يعني مثلا انا زي ما قلت لك عامل البناء مع احترامي ليه جدا بيكسب فلوس اكتر ولا المبرمج؟ هو ده بيتعب وده بيتعب، بس طبعا عامل البناء بيقف في الشمس، بيحمل على عضلاته، يعني عايز اقول لك بيشتغل عدد ساعات مرعب. لكن المبرمج في النهايه هو قاعد في اوضه مكيفه قدامه الكمبيوتر مع كوبايه القهوه ولا الشاي، قاعد رايق بيسمع اي حاجه. لو ما خلصت دلوقتي ممكن يكمل، لكن لا. وفي النهايه برضه مش هيبقى ليه مدير حد يغلس عليه. وشوف برضه العامل البناء ده بياخد كام في اليوم والمبرمج بياخد كام في اليوم، او حتى الراجل بتاع المونتاج او الجرافيكس. فدايما الشغلانات اللي فيها تشغيل دماغ هي اللي بتكسب. انا عايزك تفكر في كلامي كويس قوي. سيبك بقى من موضوع ان شهادة الكلية ان ده كلية قمة وده كلية معرفش ايه وده كلية ايه. والله العظيم انا عايز اقولك الموضوع مش معتمد على كده. انا هتكلم على تجربتي الشخصية. انا عرفت ناس ايام الكلية ما كانوش شاطرين قوي دراسيا، بس بعد كده بسم الله ما شاء الله تقدموا جدا جدا جدا. الفكرة كلها الناس دي يعني عملت ايه عشان تطور نفسها. يعني زي ما الراجل بتاع مايكروسوفت بيقول لك هو ما كانش ناجح قوي في الكليه عنده. بيقول لك ان هو كان يعني مش شاطر قوي. بيقول لك ان انا كان معايا واحد صاحبي بقى معيد في الكليه وانا كنت يعني مش قد كده، بس بعد ما اتخرجنا بقيت انا صاحب الشركه وهو شغال عندي. انا مش بقول لك ان انت بتبقاش شاطر بس انا بقول لك ان هي مش نهايه الدنيا. انت شغل دماغك ودايما خليك رجل المرحله. وزي ما قلت لك في الفيديو اللي فات، طور نفسك مع الوقت. اوعى تقف محلك سر. اوعى تقول ان انا مثلا اتعلمت مهاره معينه جرافيكس ومونتاج والله كمان 3 سنتين. يعني مثلا التيك توك والسناب شات والكلام ده ما كانش موجود من سنين فاتت. فيديوهات الشورتس زمان، مثلا اليوتيوب كان بيعتمد ان كل ما المحتوى طال كل ما يعني الكلام بقى احسن والراجل ده بقى احسن بيجيب لي اعلانات اكتر. لكن بعد التيك توك والسناب شات، الفيسبوك واليوتيوب فكروا. قال لك لا، قال لك اليوتيوب قال لك ان انا لازم اعمل شورتس، وفعلا نفذ حاجه اسمها يوتيوب شورتس وخلى ليها مكسب مختلف. لان هو لاحظ ان الناس مع الوقت خلقها بيضيق. بغض النظر عن القصه دي، بس اللي انا عايز اقوله لك ان اليوتيوب ما وقفش محلك سر. لانه لو كان واقف محلك سر كانت زي ما بيقولوا السجاده هتتسحب من تحت رجليه وهتروح في تيك توك. لا، هو فكر ازاي يطور نفسه وازاي ما يعني الموضوع ما يروحش منه. ايه بقى اللي انت ممكن تستفيده من الفتره دي؟ الفتره دي غير ان هي هتغير منك ومن سلوكياتك عموما في اي شغل انت تشتغله، هتغير من طريقه تفكيرك. يعني انت هتبتدي تفكر ازاي تحافظ على وقتك. دايما في اي انترفيو انت بتدخله بيقولك اذكر لي قصة نجاح في حياتك. دي انت اعتبرها قصة نجاح، لان اي حاجة انت بتعملها ناجحة في حياتك دي تعتبر تشالنج او تحدي، يعني حاجة انت واجهتها.
انت مبدئيا كده هتبتدي تنظم وقتك، وهتبتدي تنظم ال6 شهور اللي انت هتشتغل فيهم على يعني مراحل. اول حاجة هي مرحلة المقاومة، ان انت بتبتدي يعني حاسس ان انت في ضغط وقرفان ومعرفش ايه، لكن في الحقيقة ان انت بعد 21 يوم وهي دايرة الارتياح، وده اللي هنتكلم عنه في القناة هنا، تبتدي تتعود على حاجات معينة، زي بالظبط اللي متعود كل يوم الصبح يقوم يشرب كوباية شاي بلبن. لو كرر الموضوع ده كذا يوم، خلاص لو في يوم عدى عليه ما شربش الكوباية دي، بيحس ان في حاجة ناقصة، بيحس انه مش مرتاح، وهي دي دايرة الارتياح. زي بالظبط اللي جاي يذاكر قبل الامتحانات بيبقى وهو مذاكرش طول السنة، بيبقى حاسس ان هو قرفان، بس بعد فترة بيبتدي دماغه خلاص تتعود او يتبرمج. عايز اقول لك انه في اول ايام في الاجازة بيبقى حاسس ان هو وراه حاجة. اكيد طبعا كل اللي بيسمعني حاسس بالموضوع ده. انت عموما الموضوع مش هيتطلب منك مجهود غير في البدايه، بعد كده خلاص انت اما تشوف المردود وتشوف ان انت اتحسنت. زي بالظبط الراجل اللي بيلعب كمال اجسام، هو في الاول بيبقى تعبان وجسمه مكسر، بس اول ما تيجي تطلع له عضلات ويبص لنفسه في المرايه بيبقى عايز كل يوم يروح الجيم. فهو ده اللي انا عايز اقوله لك. طيب انت هتنظم نفسك على مراحل، مرحله البدايه، وبعد كده بقى ايه تقسم نفسك مراحل. تقول والله انا عايز في الاسبوع ده اطلع منه متعلم الحته دي، في الاسبوع ده عايز اطلع منه متعلم، ولازم تكافئ نفسك كل فتره. يعني ما ينفعش ان انت تبقى عايش زي المكنه كده وشغال وخلاص، لا، لازم تكافئ نفسك كل فتره. تكافئها ازاي؟ ان انت تعمل لنفسك يوم او نص يوم راحه، تروح حتة تغير جو وتفصل دماغك خالص، تقعد في مكان هادي، الكلام ده، وتقعد مع حد بتحبه، الكلام ده كله. فده شيء مهم جدا عشان يخليك تواصل. طيب انت مثلا لو ما عندكش لغة، وده نقطة من النقط اللي انا ما اتكلمتش عليها، طبعا كل الكلام او المهارات اللي انت هتتعلمها او بكلمك عليها في الفيديو ده محتاجة لغة. يعني مفيش برمجة مثلا بالعربي، او مفيش مونتاج، يعني معظم برامج المونتاج بالانجلش. فانت تعمل ايه؟ حاول تتعلم لغة. يعني شوف بقى انت الموضوع ده، يعني عايز اقول لكم حاجة. زمان انا كنت بكتب الشات فرانكو، يعني اللي هو ايه، العين والاتنين والاربعة والخمسة والكلام ده، اتنين همزة والتلاتة عين والتسعة قاف والكلام ده كله. وكنت بطيء جدا في كتابة العربي على الكيبورد، وده بحكم ان انا كنت بكتب فرانكو على طول. اللي علمني الموضوع ده هو ان انا عودت نفسي ان انا اعمل شات بالعربي، وده سرع ايديا. يعني عايز اقول لك ان انت ساعات بتوصل لمرحله ان انت ممكن ما تبصش، اللي هو بلايند تايمنج، وتكتب. هو ده اللي انا عايز اقوله لك. الناس اللي هي ممكن تبقى ضعيفه شويه في الانجليزي تدرب نفسها ان هي كل ما تقعد على مواقع التواصل او تقعد على برامج اكتر، او واكتر حاجه بتعلمك اللغه هي الحاجه اللي انت ما بتعملش فيها مجهود. يعني ما تقنعنيش ان انت هتقول لي انا عايز اروح اتعلم لغه فهتعب وما اعرفش ايه واتعلم، لا. دايما الحاجة اللي هي بتجيلك، اللي هو مثلا سوشيال ميديا، انت مش فاهم الجملة دي فهتبتدي تدور على معناها، ده بيبتدي يعلمك شوية كلمات وحروف. فما تقنعنيش ان انت ابيض خالص في اللغات، يعني انت اكيد عارف. فانت ممكن برضو تستغل المرحلة دي ان انت كل ما تقف في حاجة تبتدي تتعلم. مش عايز اقولك تتعلم انجليزي في الفترة دي، انت كده هتتعب قوي. ممكن تخلي يعني جزء ساعة كل يوم تتعلم فيها انجليزي، مفيش مشكلة. وده يعني دي حاجة اجمل واجمل واجمل، ده انت كده هتطلع يعني يعني حققت كل اهدافك، وده شيء جميل جدا. عايز اقول لك في ناس بيتعلموا اللغة في اسبوع وفي اسبوعين وفي شهر وبيبقوا كويسين يعني. بس نصيحة مني، اما تيجي تبتدي الفترة دي، انا عارف ان انا مطول عليكم، لكن انا اللي يفرق معايا هو ان انا والله اقول لك كل معلومه صح. عايزك اما تيجي تبتدي، يا ريت ما تقولش لحد ان انت داخل على 6 شهور مثلا ان انت هتشتغل فيهم وهتتعلم والكلام ده. وده مش عشان هو هيحسدك او مش هيحسدك، لا لا لا، مش قصدي كده. اثبتت الدراسات العلميه او اللي اتعملت على بعض الاشخاص ان انت ما بتقول الحاجه قبلها ما بتعملهاش، وده ملوش علاقه بالحسد او اللي قدامك هيحسدك او الكلام ده كله، لا.
هو زي ما تقول ان انت بيبقى جواك طاقة مخزنة ان انت تعمل او حماس معين ان انت عايز تعمل حاجة معينة. فانت اما بتيجي تتكلم عنها اللي بيحصل ايه؟ ان انت بتضيع الطاقة اللي انت كنت محوشها عشان تعمل حاجة في الكلام عن الحاجة. فعقلك الباطن بيصور لك ان انت خلاص عملت الحاجة. انت تقعد تقول لا والله ده انا هعمل وهسوي ومعرفش ايه. ناس كتير فاكرة ان ده بيبقى حسد، لا، هو ان انت عقلك الباطن خلاص، انا عملت الحاجة. نادرا جدا لما بتلاقي حد اتكلم عن حاجة وحققها. عشان كده انا مش عايزك، عشان كده الرسول عليه السلام بيقول استعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان. هي هنا مش بس حسد، لا، هو هنا زي ما بقول لك علم النفس اثبت بعد مرور كل السنين دي ان الموضوع ليه علاقه بالطاقه اللي في عقلك الباطن. عشان كده مش عايزك تتكلم على اي حاجه انت هتعملها الا بعد ما تنفذها تشتغل. ويا ريت في الفتره دي تبعد عن الاشخاص السلبيه. كل واحد فينا لو ليه 15 اصحاب، ليه 2 3 معروفين ان هم كارهين حياتهم وكارهين الدنيا، والنوعيات دي اتكلمت هنا عليها على القناه، يا ريت تبعد عنهم الفتره دي، لان النوعيه دي طول ما انت قاعد معاها والله ما هتعمل حاجه. حاول في الفتره دي لو انت مثلا عندك وقت فراغ ادخل في جروبات على الفيسبوك فريلانسرز، شوف الناس دي بتتكلم عن ايه. يعني عايز اقول لكم ان في جروب مثلا زي جروب الاب وورك، والله انا بستعجب من الناس وكميه حماسها ان هي تحقق مطالب العملاء، ومن الارقام بسم الله ما شاء الله اللي بيكسبوها، حاجه محترمه جدا جدا. انت ما تشوف ناس زي دي وبيكسب في الشغلانه الواحده $100 ولا $200، عايز اقول لك ان هنا مثلا في مصر 100 او $200 ده مرتب واحد في الشهر، يجي يعملها شغلانه في يوم ولا يومين. لا، تحس ان انت لا، انا لازم اتعب على نفسي، انا لازم اشتغل، انا مش اقل من الناس دي. وفعلا والله ممكن تلاقي الناس دي يعني اضعف منك في حاجات وفي مواهب كتير وامكانياتها ابسط. انت ممكن ربنا يبقى حباك حاجات كتير بس انت مش قادر تقدر القيمة اللي معاك او مش حاسس بيها. لكن سبحان الله اما توظف الحاجة دي في مكانها الصح هتشوف الفرق. عايز اقول لك ان برضه الدراسات العلمية الحديثة اثبتت ان الناس اللي بيناموا، اللي هو بيقول لك انا مش قادر وانا مش عايز اعمل حاجة او مش قادر اعمل حاجة، اثبتت ان انت بتبقى ساعتها قدرتك 10% من اللي انت متخيله. فانا بعتبر ان الشخص اللي مش مقدر موهبته وهو صاحي ده هو عامل بالظبط زي النايم، هو مفيش فرق بينهم. ف يعني يا ريت تركز في الكلام اللي انا بقوله لك. والله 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 انا يا ريتني كنت لقيت حد زمان قال لي الكلام ده، ده خلاصة تجارب كتير جدا. انا عارف ان في ناس كتير ممكن ما يبقاش عندها خلق ان هي تكمل فيديو طويل، لكن في الحقيقة ان في والله يعني محاضرات طويلة بتتقال في اللايف كوتشنج، والكلام اللي انا بقوله ده بتبقى اطول من كده بكتير. فانت لو سمعت لك نص ساعة ولا ساعة تغير لك في حياتك، يعني حاول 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 حاول. عشان كده فعلا يوم القيامة انت لما هتيجي هتتسأل عن الوقت، عن الشباب انت افنيته في ايه. يعني هل افنيته في حاجة صالحة؟ لان انت فاهم كويس قوي ان في حاجات كتير او ملهيات كتير جدا ممكن تخليك تضيع شبابك، وتلاقي ناس زي ما قلت لك في بداية الفيديو حواليك نجحت وسوت وانت محلك سر. وعلى فكرة ده مش بيأثر على حياتك المادية بس، ده بيأثر على حياتك الاجتماعية. لان ما تقنعنيش ان واحد هيلاقي ان كل حواليه انجح منه وهتبقى نفسيته سويه. عايز اقول لك ان الناس اللي بتحقد او الناس اللي هي بتقلل من اللي قدامها، اوعى تقنعني ان الشخص ده ناجح. ما فيش انسان ناجح بيقلل من اللي قدامه او بيستحقر اللي قدامه. ليه؟ لان النجاح مرتبط بالثقة بالنفس. طيب الشخص اللي بيقلل من اللي قدامه ده واحد مش واثق في نفسه، فده مش انسان ناجح. حتى لو النجاح بتاعه صوري، في ناس كتير مشهورة بس مش ناجحين. اصل في ناس بتعتمد نجاحها على فشلها. عايز اقول لك ان في ناس بتطلع ساعات ت... هقول لك حاجة، بعض الاعلانات اللي في التلفزيون انت ساعات بتستغرب هو الاعلان ده ازاي تافه كده، يعني ازاي يعرضوا حاجة زي دي. عايز اقول لك ان الحاجة اللي زي دي هي اللي بتعلق معاك. يعني شوف الراجل او اللي فكر في الاعلان ده فكر ان هو يعمل لك حاجه تافهه، حاجه غبيه جدا عشان تعلق معاك. فاستغل موهبته في ابتكار الحاجات الغبيه ان هو
تعلق معاك، وما تقنعنيش ان مفيش اعلانات في التلفزيون علقت معاك وهي عاقله. لا هو الاعلانات الغبيه هي اللي بتعلق. فشوف بقى ده واحد ما شغلش دماغه، امال يعني لو واحد بقى شغل دماغه، فخلي عندك كرياتيفيتي اعلى شويه، وفي وسط كل حاجه انت هتدخلها، في وسط التجارب اللي انت هتعدي بيها، والله والله هتغير فيك. مش هتغير بس فيك كفكرا ولا ماده ولا هتغير فيك نفسيه، اجتماعيه، رياضه، لغه، كل حاجه هتطلع منها انسان تاني. وممكن الفتره دي هي تبقى بعمرك كله، هي دي نقطه التحول. ف عايز اقول لك برضو ان في قصص نجاح لناس كتير بعد ما كبروا، يعني دايما يقولوا ايه، يا ريتني كنت اتعلمت قبل كده. ف انت ممكن تضيع النص ساعه اللي انا بشرح لك فيها دي في حلقه مسلسل، لكن عمرك ما يعني ما هتحاول مثلا او هتزهق تكمل حاجه مهمه. ربنا يوفق الجميع. اتمنى والله ان كله يعني يستفيد من الحلقه دي، وان شاء الله الى اللقاء في حلقات جايه، وربنا يوفقكم جميعا. لو وصلت للقطة دي هتلاقي كل المصادر اللي اتكلمت عنها في وصف الفيديو. شكرا جدا يا جماعة لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.